بسم الله الرحمن الرحيم. مساء الخيرات عليكم جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم. الصوت واضح يا جماعة؟ اوكي دكتور مريم، ازيكم عاملين ايه؟ كل سنة وحضراتكم طيبين، وكل يوم اتنين وانتم بخير. ومعادنا مع اللقاء الاسبوعي. انا كده فاتح الساعة 10 بالظبط ولا فتحنا بدري دقيقتين؟ طيب، في حد عنده اسئلة قبل ما زملائنا يخشوا؟ لان احنا فتحنا بدري شوية. في حد عنده اسئلة من الويبينار السابق؟ احنا كنا اتكلمنا المرة اللي فاتت على البريمونيدين ترتريت از مولكيول والطريقة الامثل في استخدامه في العلاج وعملنا امثلة، ويمكن عملنا سمري خفيف للروزيشيا تريتمنت. فحد عنده اي سؤال قبل ما نبتدي في الموضوع الشيق بتاع النهارده، علشان تيجي الساعة 10 بالظبط نبتدي ان شاء الله. محدش عنده اسئلة خالص؟ طيب ماشي الحال. بسم الله. النهارده في الحقيقة اختياري لموضوع هام جدا جدا جدا، وده ديلي براكتس. احنا بيجي لنا المشكلة دي يوماتي بتجي لنا، فلازم يكون حضرتك مستعد بشكل جيد ان احنا نفحص الحالات دي، نستخرج التشخيص المظبوط، وفي نفس الوقت المانجمنت يكون على اكمل وجه. دايما بنقول بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Scalp pruritus everyday practice. كل يوم يجي يخبط عليا في العيادة مريض: يا دكتور أنا بهرش في شعري، أنا شعري بياكلني. في الحقيقة لو تتخيلوا حجم الأمراض اللي بتعمل كده، هو حجم كبير جدا، ومحدش هيعرف يشخص الحكاية دي إلا حضرتك. في دايفرستي للديسيزز اللي بتعمل القصة دهيت، جزء كبير حضرتك بتعالجه، وجزء آخر مش إحنا اللي بنعالجه، أو يمكن الباطنيين أو الأطباء النيورولوجي هم اللي بيعالجوه. لكن العين هيجي لك أنت، هيجي الدكتور الجلدية والتناسلية ويقول له: يا دكتور أنا عندي هرش في فروة راسي، أنا بقطع فروة راسي من الهرش. إزاي تتعامل مع الكومبلين دي، وإزاي تفكر فيها بشكل جيد، وإيه التولز بتاعتك، هو ده محور المحاضرة النهاردة. وطبعا يا ريت نركز كويس قوي، لأن هيبقى فيه أسئلة وهيبقى فيه فايزين، زي ما عملنا زي ما قلنا كده على الويبينار ده، إن شاء الله هيبقى في جوائز وفي ناس هتفوز ان شاء الله. فيا ريت نركز الويبينار ده. طيب مبدئيا زي ما قلت لحضرتك، اشمعنى السكالب بروفايدز؟ في الحقيقه انا كل محاضراتي بتبقى مبنيه على واقع انا بعيشه دايما مع المرضى. ما بحبش المحاضرات الثيوريتيكال قوي اللي هي فيها ثيوريز كتيره، لا احنا بنحب اللي هي بيسموها البي بي ال بروبلم بيزد ليرنينج، او السي بي ال الكيس بيزد ليرنينج. ودي طبعا انظمه التعليم الحديثه، واعتقد هي الاهم، وهي اللي بتطلع خريج قوي او طبيب قوي. سكالب برايتس ده كل يوم اشوف لي حاله ولا اتنين، كل يوم، ده بالعربي بالميت كده ان ما كانش اكتر فبالتالي ليه محاضره النهارده؟ هو ده السبب. كل يوم بنشوف حالات سكالب برايتس. طيب، قبل ما نتكلم بقى على السكالب برايتس، نبذه كده على الانرفيشن. السكالب واحد من الموست
heavily innervated sites in your skin. من أكثر الأماكن innervation، فبالتالي أنت ممكن تحس أحاسيس مختلفة جدا في راسك. يعني وأنت بتسرح شعرك كده بتحس بحاجة، ولو في حد ضاغط على راسك بتحس بحاجة. ده حتى في نوع من أنواع الصداع اسمه tension headache، وده بيبقى بسبب طبعا التوتر والإرهاق والشد العضلي. لو دخلت تستحمى قطرات المية على راسك بتحس بيها بإحساس، الهرش بتحسه، الألم بتحسه. فإذا إحنا عندنا السكالب one of heavily innervated sites in your skin. وبasic knowledge you have to know that we have 4 nerve endings في السكالب. عندنا الفري nerve endings، عندنا الميركل corpuscles، عندنا الرافيني corpuscles. دول 3 موجودين mainly في الانتر follicular epithelium والانتر follicular dermis. وعندنا something very special اسمه lanceolate nerves، ودي بتبقى related directly للhair follicles. Every nervous system من ده أو every nerve ending feel a special feeling. يعني لو تفتكروا زمان الميركل دي كان يقول لك بتحس البريشر، لو في بريشر على السكالب هو الميركل نيرف اندنجز او الميركل كورباسلز دي ممكن هي اللي بتحسها. الرافيني كورباسلز بتحس برضه التنشن وبالبريشر، وبتحس بحاجه اسمها الدايركشنز بتاعت الهير. اللانسيوليت نيرفز كمان بتحس بالدايركشنز بتاعت الهير. الفري نيرف اندنج والنوسيسبتورز عاده بيحسوا اكتر بالبين وممكن بالهيت والتمبريتشر. فاذا ده الانرفيشن، السكالب انرفيشن، وده بيؤكد ان ده واحد من الكومن او من الهيفيلي انرفيتد بليسز في الجلد بتاعك. مهم جدا تعرف النيرف ديستريبيوشن زي ما انا بقول كده، ومهم جدا تعرف الانترليوكينز والنيورو بيبتايدز والنيورو ريسبتورز ولو حتى تسمع عنهم. وده مهم جدا حتى في الباثوجينيسيس والباثوفيسيولوجي، لازم تبقى عارفهم. لازم تبقى عارف ان في حاجه اسمها سابستانس بي، لازم تبقى عارف ان في حاجه اسمها البروتين اكتيفيتد ريسبتورز، لازم تبقى عارف ان في حاجه اسمها النوسيسبتورز، لازم تبقى عارف الانترليوكين 31 والرول بتاعه. يمكن الكلام ده هيبقى محور المحاضرة الثانية الأسبوع الجاي، أنا مش هدوشكم فيها علشان ما أقفلش الناس. أنا هفتح الموضوع النهاردة، والمحاضرة الجاية هتبقى شوية sophisticated على الباثو فيسيولوجي والحاجات دي علشان تطلع منها بإيه. اللي حضر معايا السورايسيس قبل كده لما بنشرح الباثو فيسيولوجي بذمة قوي، ولازم تفهم الاب تو ديت ساينس فيه. ليه ده هينعكس عليك في ايه؟ مش عشان امتحان، هينعكس عليك مع المريض. لما تفهم الباثوفيسيولوجي هتفهم ايه اللي بينضرب وايه اللي بيصلحه فتقدر تعالج. فعلشان كده الجزء الثاني من المحاضره دي وهي السكالب برايتس بارت 2 ان شاء الله لو ربنا قدرنا الاسبوع الجاي هعمل مور اند مور سبوت لايتس على الباثوفيسيولوجي للانترليوكينز والريسبتورز وايه الديرنجمنت اللي بيحصل في السكالب برايتس علشان التريتمنت. تمام. طيب سكالب برايتس ولا سكالب ديسيزيا؟ عندنا مصطلحين. سكالب برايتس it means pruritus, it means itching، بس خلاص خلصنا. يبقى لما اجي اقول لك ايه هي الكوزز اوف سكالب برايتس ممكن تعد لي حاجات كتير قوي، لكن لما اجي اقول لك السكالب ديسيزيا هو لازم تبقى عارف ان هي abnormal mix sensation ما بين البين والاتش واحيانا unspecified feeling. تمام، يعني العيان بيقول لك انا حاسس ان راسي بتغلي، انا حاسس ان راسي بتهرشني بتوجعني، في وجع، في الم، في هرش مع بعض. فبالتالي بيريفيل burning sensation و itching sensation together without underlying dermatological disorder. يعني تيجي تبص
في راس العيان عاده ما بتلاقيش لا برايمري ليجنز ولا تلاقي اي كونفيجوريشن لمرض جلدي معين. فالسكالب ديسيزيا ده جنرال امبريلا تيرم بيندرج تحته abnormal sensation of pain and itch together الاثنين without or with absence of any cutaneous disease او identified cutaneous disease. لا انت عارف تحدد برايمري ليجن ولا انت عارف الدنيا فيها ايه. الناس اللي بتفتح الكاميرا يا جماعه اقفلوا الكاميرات. طيب يبقى ده معنى السكالب ديسيزيا، يعني احنا بنتكلم ترمينولوجي شويه. طيب نيجي بقى للاسباب عموما للسكالب برورايتس. والله انا عندي 3 اسباب رئيسيه بالاضافه للاسباب النفسيه اللي هي السايكوسوماتيك او السايكوجينيك او السايكاتريك. عندي 3 اسباب رئيسيه وانا كحكيم كطبيب لازم احدد السبب. ما حدش هيحدد السبب غير حضرتك. فعلشان كده السكالب برورايتس ده واحد من المواضيع المهمه، واللاك اوف بروبر examination والlack of proper history والlack of tools والlack of investigative tools دايما بيعمل لنا ضعف في التشخيص وبيخلي حاجات كتير جدا under diagnosed. طيب انا عندي wide list of dermatological disorders example يعني seborrheic dermatitis وسورايسيس وارتكاريا وترايكودينيا وحتى الالوبيشيا ارياتا مكتوب عنها كده cicatricial alopecia lichen planopilaris. We have a very wide list of dermatological disorders which might cause scalp pruritus. لازم تبقى عارفها وحافظها وعارف تشخصها، ده شغلتك بقى. طيب but you have to keep in your mind that there is systemic disorders which might cause scalp pruritus. ده مهم ومهم جدا في البيدياتريك ديرماتولوجي، مهم جدا في الطفل اللي بيجي يهرش في راسه، ده مهم قوي. مش بس بيديكولوزس ومش بس تينيا كابيتس ولا سكالب فوليكولايتس انفكشن يعني، لا لازم تبقى مايندد بالسيستميك ديس اوردرز اللي هنتكلم فيها زي الثايرويد والكرونيك ليفر ديسيزز والكرونيك رينال ديسيزز، وزي كمان لا قدر الله وربنا يبعد عنا وعن حضراتكم الشر المالجنانسيز، اللوكيمياز والليمفومز. دي واحده من ضمن المانيفستيشنز بتاعتها الكاسلمان ديسيز والحاجات دي السكالب برورايتس. النيورولوجيكال زي البوست هيربيتيك نيورالجيا زي الميجرين زي التريبل دي ديسيز اللي هو الدي جنراتيف ديسك ديسيز ده او ديسك برولابس، امراض الفقرات ساعات بتسمى على هيئه سكالب برورايتس. فبالتالي احنا عندنا نيورولوجيكال ديس اوردرز كمان كتير ممكن تعمل سكالب برورايتس. طيب ناخدهم واحده واحده كده. ايه بقى الامراض؟ وعلى فكره دي حاجه كده ممكن تقعد تسال تلاقي ناس تتوه. ابتدي بالانفكشن، البيديكولوزس يهرش في دماغك، الانسكت بايتس العاديه بابلر ارتكاريا ده يحصل، السكالب فوليكولايتس ده يعمل لك هرش، السورايسيس كنا زمان نقول السورايسيس ده مرض لا يهرش، لكن دلوقتي هو اتش ديرماتوزيز وخلاص الليترتشر بيقول ان لا ده مريض السورايسيس بيهرش. السيبوريك اكزيما، الاتوبيك اكزيما، وممكن تيجي اتوبيك اكزيما في السكالب ممكن. اللايكن بلانوبايلاريس، الديسكويد ال اي، وان كان في احوال كتيره بتبقى اسيمتوماتيك لكن في بعض البيشنتس بيتش مرض الدي اتش التريبل سي اي عاده اللي هو نقدر نقول السيكاتريشيال الوبيشيا اللايكن بلانوبايلاريس والديسكويد ال اي والحاجات دي ممكن يبقى فيها هرش. الفوليكولايتس دي كالفانز، الاكني نيكروتيكا، التينيا كابيتس، الالرجيك كونتاكت ديرماتيتس والالرجيك ديس اوردرز عموما كل دي اسباب ممكن تؤدي الى حكه في الراس. فعشان كده المريض بيجي لك امتى؟ بيجي لطبيب الجلديه. طيب والسيستميك زي ما احنا لسه قايلين لازم تبقى انت حكيم بالذات في الجيرياتريك والبيدياتريك يعني. تمام؟ اما يجي لك راجل عجوز قوي او كبير يقول لك انا بهرش جامد جدا، ارجوك اوعى خلي بالك لا يكون عنده ليمفوما، لازم تعمل له ليمف نود اكزامينيشن، وابسط شيء تطلب له سي بي سي واي اس ار وبلاد فيلم. الثايرويد ديس اوردرز سواء هايبر ثايرويدزم والهاشيموتو ثايرويدايتس الحاجات دي كلها، لو العيان جوندس لا قدر الله او عنده ليفر ديسيز، لو كمان في رينال
disorders. كل دي حاجات تعمل scalp pruritus. النيورولوجيكال ودي بنشوفها كتير، العيان اللي يجي له هربس زوستر وياخد مثلا حاجه زي الترايجيمينال ديستريبيوشن، ترايجيمينال نيرف، يجي لك بعد كده ببوست هربيتك نيورالجيا وسكالب برورايتس الاثنين. عيان الدايابيتك نيوروباثي عموما، عيان الفيشيال نيورالجيز لا قدر الله، يعني ربنا ما يوريكم، عيان الترايجيمينال نيورالجيا ده تلاقيه بيقطع في راسه اب تو انه ممكن يوصل للبون للسكال من كتر ما هو عمال يحك. خلي بالك ده احد اعراض البرين تيومرز، انه ممكن العيان يهرش في راسه. التريبل دي اللي انا بقول لحضراتكم عليها اللي هو الديجنريتيف ديسك ديسيز، امراض فقرات العنق دي بالذات. ما تنساش ان سي 2 وسي 3 بينرفيت الباك اوف سكال دي، تمام. فممكن الامراض ديت اوف انون على فكره باثوفيسيولوجي، الباثوفيسيولوجي في الحته دي مش واضح قوي، بس بيعزوها للضغط او تنشن على الاوكسيبيتو الكودال ماسل دي، العضلات اللي ورا دي بيحصل عليها تنشن وبرضه بيحصل اتشنج. التمبورال ارترايتس يعني برضو اللي هو واحد من ضمن الفاسكوليتيك ديس اوردرز ممكن يعمل سكالب برورايتس. شايفين احنا عمالين نعد اسباب قد ايه، وحضرتك العيان هيجي لك وانت المخول انك تقول له انت عندك كذا. على فكره الموضوع يخض، مش سهل الموضوع مش سهل. يبقى لازم تاكزامن كويس جدا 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 علشان انت اللي هتطلع بالتشخيص في الحاله دي. انا هنا هسال اول كويز، والناس بقى اللي احنا عاملين شويه كويزز النهارده، اكتر حد هيجاوب هيجي معايا العياده هنا، دي البرايز اللي اقدر اقدمها، يجي يحضر يوم كامل معانا هنا في المركز بتاعنا. فاول كويز من ضمن الاسباب حاجه اسمها والنبرج سندروم. حد عارف يعني ايه والنبرج سندروم من غير ما حد يفتح جوجل ارجوكم؟ يعني الوالنبرج سندروم يا جماعه على فكره من ضمن المانيفستيشنز بتاعتها السكالب برورايتس. لا والنبرج انا حاططها عشان كده ان في والنبرج بالار، دي والنبرج بالال. الوالنبرج سندروم هي حاجه مش درماتولوجي خالص. حد يعرف يجيبها؟ طيب ما حدش. طيب هو دي اللاترال ميدالا اوبلونجاتا سندروم، وده بيحصل يمكن دكتوره الهام جاوبت اهي، قالت لك براين ستيم اسكيميا، هي قربت فعلا. بيحصل اسكيميا في اللاترال بارت اوف ميدالا اوبلونجاتا، والمايكرو او مش المايكرو بقى، السيركيوليشن او الارتري اللي بيغذي الحته دي، الفرتبرال ارتري، وارتري على ما اذكر اسمه البيكا اللي هو البوسترو انفيريور سيربيلر ارتري ان لم تخن الذاكره. لو حصل اوكلوجن او انفاركشن في الارتريز اللي بتغذي ده، هيحصل انفاركشن في اللاترال بارت اوف ميدالا اوبلونجاتا، والعيان هيجي له ايه بقى؟ هيجي له ابسي لاترال نمنس هنا في الفيس وفي السكالب، ويقعد يهرش جامد جدا، وبيجي كونترا لاترال سنسوري لوس، كيوتينس سنسوري لوس، ما يحسش هنا ويحس هنا بالعكس بالنمنس والايه، وممكن يدخل فيه سكالب برورايتس. وطبعا بيجي له فيرتايجو، بيجي له ديسفونيا، ما يعرفش يتكلم، وبيجي له نستاجمس، كل الحاجات دي. فده اللي هو والنبرج سندروم. لما بنيجي احنا كدرماتولوجيست، اول حاجه بتيجي في ذهننا بالذات في التين ايجرز والادلتس ان العين يكون عنده سيبوريك اكزيما او سورايسيس او وات ايفر. فجمعته لكم كده الامراض دي في كلمه سكالب، اللي هو سيبوريك درماتيتس والكونتاكت درماتيتس. ما تنساش الستات اللي بتحط الدايز تروح تصبغ شعرها. الانكزايتي احيانا، اللايكن بلانوبايلاريس كمثال للسيكاتريشيال الوبيشياز عموما، اللايس او البيديكيلوزس والسرايسز، كل دي حاجات من الموست كومن او الموست فريكوينت كوزز. طيب يبقى هنا احنا بنكاتيجورايز العيانين. حلوه الشارت دي قوي، قلت احطها لحضراتكم. العيان ده بيهرش على ديزيز دي سكين، انا شايف الجلد بتاعه بايظ في قشره واحمرار و يبقى انا بتعامل بيورلي غالبا ديرماتولوجيكال كوز اوف اتشنج. ولا العيان ده بيهرش على نون ديسيزد سكين،
على نورمال او هيلثي سكين، يبقى العين ده غالبا يا نيورولوجيكال يا سيستميك يا لا قدر الله سايكوجينيك او سايكاتريك كوز. فبالتالي انت لازم تقسم العيان للمجموعتين الكبار دول. خلاص؟ طيب انا هاجي اقول لك ايه الانفستيجيشنز اللي معاك او ايه التولز او ادواتك اللي تقدر تستخدمها. طبعا انا في العياده مهم جدا مهم جدا الميكروسكوب يا جماعه، اللي هو الكي او اتش، حالات التينيا كابيتس وحالات نقدر نسميها وان كان ده مش في الليترشر تينيا كابيتس انكوجنيتو. مفيش الترمينولوجي ده يعني، بس خلينا نقول انه ممكن التينيا كابيتس تيجي هيدن وتيجي مش باينه ومفيش باتشي هير لوس وديك ديفيوز، وبنشوف ده كتير جدا. فالميكروسكوبي والكي او اتش تحديدا كاوفيس بروسيدر مهم جدا. ويا حبذا لو عرفت تعمل كالتشر. الديرموسكوب اللي ما معوش ديرموسكوب ده ما يكشفش على حاله شعر، يرجع للحاله فلوسها. ما معكش ديرموسكوب ما تكشفش، لانك علشان تعتمد على ماجنيفاينج لينز او على عينك المجرده، لا، في ظل اللي انا عمال استعرضه قدام حضرتك والعيان مستني منك كلمه او تشخيص، لا. السكين بايوبسي بنلجأ لها كتير جدا، خصوصا في السيكاتريشيال الوبيشيز. عاده بناخد بايوبسي من السكالب، فلازم ان انت تبقى مؤهل، عندك بانشز وعارف تاخد سكالب بايوبسي ازاي وهتريفير ازاي. فالكلام ده كله مهم جدا. طبعا لما بتشك في حاجه سيستميك ممكن تبتدي بسكريننج انفستيجيشنز بسيطه زي السي بي سي والاي اس ار والبلاد فيلم، تحديدا في الجيرياتريك بوبيوليشنز، الناس اللي سنها كبير وانت خايف يكون في ليمفومز لا قدر الله، او اطفال صغيرين وخايف يكون في لوكيمياز او حاجه زي كده. اعمل البروفايل البسيط ده لحد ما تحول لبيدياتريشن او انترنست. وطبعا الانفستيجيشنز بتبقى جايدد بالهيستوري، ما بنطلبش احنا بانل بقى ونطلب كل حاجه، ما فيش الكلام ده. فبالتالي انت لازم تبقى مجمع التولز دي في ايدك. وتاني برجع اعيد واقول لك يعني ايه سكالب ديسيزيا. بقول لك ان هو ميكس من السنسيشن ما بين البين والبرورايتس، الالم والحكه في فروه راس الاثنين. خلاص؟ يبقى هو اعم واشمل من البرورايتس، بس البرورايتس ليها اسباب كتير جدا زي ما اتفقنا، من ضمنها حاجات مش ديرماتولوجيك. يعني ممكن يبقى ما فيش برايمري ليجنز، ما فيش سكين ديسيز اصلا، والاسباب زي ما اتفقنا. طيب ترايكودينيا حاجات مهمه جدا. ركز بقى معايا. الترايكودينيا ده pain upon moving the hair. العيان يحرك شعره يقول لك انا شعري بيوجعني نصا كده، يجي يقول لك انا باجي اسرح بحس بالم، حتى يا دكتور لو هسرح من بره، حتى يا دكتور لو المشط مش هيلط فروه راسي، حتى يا دكتور لو مجرد هسرح بايدي. الكلام ده بنسمعه. مجرد ما تسمع من العيان ده الكلمه دي ترايكودينيا. والترايكودينيا برضه في وايد array of disorders اللي ممكن تسببها. مشهور قوي الترايكودينيا ده في الاي جي اي. يمكن انا معظم حالات الاي جي اي او الفيميل باترن هير لوس بتيجي تقول لي يا دكتور انا عندي ترايكودينيا دي. خلي بالك. ولما بحط الدرموسكوبي احيانا بشوف البيريبايلر ساين، وده بيبقى انديكيتيف على الانفلاماتوري انفلتريت. يعني لما تلاقي البيريبايلر ساين البراونش هالو حوالين الاوستيا بتاعه الهير فوليكل دي، معناها ان في ليمفوسيتك انفلتريشن، وان العين ده فعلا في سم سورت اوف انفلاميشن. فبالتالي لازم تدي توبيكال ستيرويد مع المينوكسيديل، ده مهم جدا از مانجمنت. فبالتالي الترايكودينيا لازم تو ايدنتيفاي وتفرقها عن السكالب برايتس، وتفرق الاثنين دول عن السكالب ديسيزيا. لانه once you diagnose scalp dyschezia غالبا انت away from dermatological disorders، وغالبا انت في neurological disorder او psychiatric disorder. تمام؟ الناس اللي بتشغل الكاميرات يقفلوا الكاميرات رجاء. طيب
تفرق ازاي الترايكودينيا باسئله تريكي كويستشنز تسالها للعيان. قول له هو انت لو لبست كاب وجيت تشيل الكاب تحس وجع؟ يقول لك اه دي ترايكودينيا. لو لابسه الحجاب وجت تقلع الحجاب حست بوجع، دي ترايكودينيا. دي مش سكالب ديسيزيا. السكالب ديسيزيا موجوده سواء هي لابسه الحجاب ولا قلع الحجاب، لابس الكاب ولا مش لابس الكاب، يبقى هو موجود على طول. لكن الترايكودينيا ليميتد شويه للموفمنت اوف ذا هير، واي مانوفر فيه موفمنت للهير. طيب انا بقى جه العيان، سيبك من كل الثيوري، كل اللي انا بقوله لك ده فرشه حلوه كده علشان اللي جاي، وعلشان كمان استعراض الحالات. احنا هنعرض حالات على حضراتكم شويه كده في المواضيع دي. انا جه العيان خبط عليا باب العياده اللي انا قاعد فيها دي، وقال لي يا دكتور انا بهرش في راسي، بقطع راسي من الهرش. خد وقتك معاه، انا كاتب لك تيك يور تايم في الهيستوري، يبقى خد هيستوري كويس. في ناس لحد اللحظه اللي انا بكلم حضراتكم فيها دي بتقع في الهيستوري، هو مش عارف يسال على ايه. طيب هنسال على اونست وكورس وديوريشن. اي هيستوري كده، انت بتهرش بقالك مره، يعني مره واحده نمت وقمت بتهرش، ولا الحاله ب... يعني اوف جراديوال ايفوليوشن، بقالك قد ايه بتروح وبتيجي ولا ثابته معاك؟ ادي يا سيدي اهو. لكن مش ده القصد، مش ده القصد. انت هتسال على ايه كمان؟ هتسال هو في حد بيهرش في العيله زي حضرتك ولا لا؟ هم اولادك بيهرشوا او بناتك حضرتك بتهرش معاكي ولا لا؟ حضرتك شغاله ايه؟ ده مهم. انت بتدرسي، انت طالبه، انت بتستخدمي حاجات الاخرين، ده مهم. وكل ده علشان الانفكشن. طيب عندك بيتس، عندك حيوانات اليفه علشان الزووفيليك تينيا كابيتس، كل ده هيستوري. انا بدردش مع العيان. طب ما جايز العيانه دي هي دكتوره فيت، دكتوره بيطريه، يبقى دماغي هتروح في حاجات. جايز العيانه دي شغاله كوافيره، جايز العيانه دي، يعني في بعض المهن اللي ممكن تخليك تفكر في حاجه معينه. لو في بوزيتيف فاميلي هيستوري هتفكر في البيديكولوس. طيب وبعدين وتسال ايه كمان؟ مهم جدا تسال على الباترن بتاع البرورايتس ده. هو بالنهار وبالليل؟ هو وانت لابسه الحجاب ولا وانت قلع الحجاب ولا وانت جايه تنامي؟ خلي بالك دايما السايكاتريك باك جراوند تظهر لو العيان ده بدا يقول لك انا بالليل بهرش. اللايكن سيمبلكس كرونيكاس اوف ذا سكالب نفسه، وده واحد من ضمن الحاجات الكتيره قوي اللي بدانا نشوفها، وده واحد من ضمن الحاجات اللي انا مش كاتبها النهارده، ما حطيتهاش في الليست، نسيت. ومش هعرض حالاتها النهارده، بس انا عرضت حالات قبل كده كتير للقصه دي. ما هو سكالب برايتس تهرش في دماغ، هي لايكن سيمبلكس كرونيكس وجايه في الدماغ. فدايما العيان ده تلاقيه بيهرش بالليل، يقول لك يا دكتور انا برجع من شغلي، بغير هدومي، بقعد اتفرج على التلفزيون وببتدي اهرش، واول ما اهرش اقطع جلدي من الهرش. طيب الاكزامينيشن، هتقوم حضرتك تبص كلينيكالي هو في اسوشيتد الوبيشيا ولا ما فيش، يعني الشعر واقع ولا مش واقع. تاني حاجه في سكيلز ولا ما فيش، هل في ووندز ولا ما فيش، هل في نتس على الشعر موجوده ولا ما فيش. كل ده بالاكزامينيشن بالنيكد اي او بالماجنيفاينج لينس. طيب هتبدا تحط الحاجات دي في دماغك، وبعدين تقوم جايب الايه؟ الدرموسكوب. لازم درموسكوب، مفيش كشف على شعر بدون درموسكوب. هتحط الترموسكوب وتبدا تشوف. وبعدين الانفستيجيشنز، احتاجت تعمل بقى كي او اتش، احتاجت تعمل كالتشر، احتاجت تعمل بايوبسي. كل دي تولز تقدر تعملها زي ما اتفقنا في حالات الشعر ان جنرال، حالات الهير ان جنرال. فانت لازم تبقى جاذر يور تولز في العياده، وكل التولز دي موجوده عشان ما تلفش حوالين نفسك، وتبقى مستعد لهكذا ايه امر يعني. طيب شوف الشريحه دي وركز معايا، لان هبتدي اعمل لك ستريس على حاجه معينه. انا كاتب لك هيلبنج سكين بارير ومايكروفلورا بالانس، ده مهم. وده مهم قوي في قطاع كده من المرضى اسمه الاتوبكس. الناس اللي عندهم الاتوبيك ديرماتيتس يا اخوانا بيهرشوا في راسه. طب انت هو بيهرش في ايده وعنده اكزيما واديت له اموليانت ولا توبيكال ستيرويدز ولا وات ايفر، الراسوه دي هتعمل لها ايه؟ هتدي له ايه؟ هتقول له يستحمى ازاي؟ هيستخدم انهي نوع شامبو؟ ينشف شعره ازاي؟
يحط حمام كريم ولا ما يحطش. تتصرف معاه زي ده. العيان الاتوبيك اللي بيهرش في راسه هتتصرف معاه ازاي؟ ده مهم جدا. مش عايز اقول لك ده افري داي براكتس. نسبه الاتوبكس في مصر بقت مخيفه، يعني من وجهه نظري عدت ال 25% من البوبيوليشن. فاي حد بيجي يهرش في راسه، انت مايندد بالسورايسيس بالسيبوريك درماتيتس، ابوس ايدك حط الاتوبيك اكزيما من ضمن دماغاتك كده. يعني ما تعملش سكيبنج للقصه دي. طيب، انا هتكلم في حته صغننه كده، وبعدين اعرض حاله كيس برزنتيشن، بعدين ارجع للنقطه دي تاني. انت هتستخدم شامبو للعيان ازاي؟ العيان اللي بيخرج في راسه ده، ما احنا هنشخص الاول. طيب لو هو طلع اتوبيك والعيان ده اتوبيك درماتيتس وبيهرش في راسه، انت لازم تديله هايبو الرجينيك شامبو او هايبو الرجينيك ديترجنت. ويعني ايه هايبو الرجينيك؟ عشان في ناس مش بتبقى فاهمه التركه دي. هايبو الرجينيك يعني حضرتك شامبو خالي من الروائح. اول حاجه اللي هو الايه الفراجرانس، مفيش معلوش ريحه. يعني مش شامبو جونسون بتاع الاطفال، مش شامبو اكس بتاع الاطفال، علشان ده مال براكتس. الناس فاهمه غلط. الناس فاهمه ان هو ديديكيتد، او يعني نقدر نقول ماركتد فور بيدياتريك patients. it means it is safe, it means it's hypoallergenic. لا، هو مش كده خالص. الهايبو الرجينيك لازم من مواصفاته ملوش ريحه، والبريزرفاتيف فيه قليله، وبالتالي الشيلف لايف بتاعه قليل. الشيلف لايف بتاعه قليل، ما بيقعدش في الصيدليات كتير، والبروديوسر بيقول لك ده 6 شهور ولا صلاحيته سنه ولا بالكتير حاجه كده، لانه ما عليهوش بريزرفاتيفز كتيره. تاني حاجه ما عليهوش ديترجنتس بشكل قوي، ما عليهوش الاس ال اس ده والحاجات اللي هي بتعمل رغاوي. رغاوي الصابون دي تبقى قليله، وتلاقي الشامبوهات دي ما بترغيش قوي. ما بترغيش قوي، ده مهم جدا. علشان كده بدأ يبقى فيه ترمينولوجي اسمه مويسترايزنج شامبو. يعني الشامبو ده هيبقى فيه ايه؟ هيبقى فيه يوريا، ممكن هيالورونيك اسيد، ممكن الجليسرين، الحاجات اللي تدي مويسترايزنج افكت. مش بس كده، ده بدأ يبقى فيه مفهوم عن الهايدريتنج اوف ذا سكالب. هو الجلد بتاع الراس ده يعني حرام علينا يعني نرطبه؟ بالذات في الاتوبيك. الاتوبيك بتدي له كريم، هترطب فروه راس العيان ازاي؟ هتدي له كريم الشعر هيلزق في بعض، هتدي له اوينتمنت العن واضل سبيلا. اذا هتدي هايدريتنج لوسيون. في لوسيونات علاجيه حضرتك فيها نسب من اليوريا، فيها نسب من الجليسرين، فيها نسب من اي هايدريتنج فاكتورز تقدر تعمل لها تستخدمها داي اند نايت للعيان اللي بيهرش في راسه، العيان مينلي الاتوبيك. الكلام ده مهم ولازم يبقى applied into action. طب انا هستطرد شويه. العيان الاتوبيك ده او العيان اللي هو عنده سنسيتيف سكال يستحمى كم مره في اليوم، او يغسل بالشامبو بقى بالمواصفات دي كم مره في الاسبوع؟ عفوا انا اسف. وهل ينشف شعره من الميه ولا لا لما يطلع من الحمام؟ وطريقه تنشيف شعره تبقى ازاي؟ هل ينشف بالدراير اللي هو السشوار، ولا ينشف بالفوطه، ولا تقول له ما ينشفش ويسيب الميه؟ طيب، العيان اللي من النوعيه دي هيستحمى براسه مرتين 2 في الاسبوع. اذروايز هو بتلبس البونيه، بالذات لو في ميل يعني تلبس البونيه، او لو حتى راجل ويستحمى والميه ما تنزلش على شعره. لما يستحمى مرتين في الاسبوع بنفس مواصفات الهايبو الرجينيك شامبو، ولما ينشف راسه، ينشف راسه ازاي؟ يجيب فوطه يلفها على، او تجيب بقى عشان هي عاده في ميل يعني، تجيب فوطه حضرتك تلفها على شعرها، فوطه ناشفه جدا، وتسيبها فتره، وتعمل زي كومبريشن خفيف وتسيبها فتره. والفوطه دي تبقى معموله من تيشوز بتشفط الميه. يعني انتوا عارفين في حتى الفوط، في فوط حلوه كده تنشف، وفي فوط تعبانه كده.
كلها حاجات سينثيتك فايبرز وكده. فاحنا لا، عايزين فوطه تكون معموله من القطن كويس وتنشف الميه كويس بس بدون رابنج. هو عنده سنسيتيف سكالب وعنده دراينس، ما تخليهوش يدعك بالفوطه. هتجيب الفوطه حضرتك تحطيها وتسيبيها ساعه. طب وبعدين بعد الساعه هترمي الفوطه المبلوله دي وتجيب الدراير اللي هو السشوار بس شغال على البارد، على البارد، وابتدي ايه انشف شويه بالهواء البارد او بسخن خفيف جدا. دي التعليمات اللي تقولها العيان. كمان الميه اللي هيستخدمها حضرتك لازم تبقى ميه تبد ووتر، ما تبقاش ميه سخنه قوي. العيان الاتوبيك ده او اللي عنده سنسيتيف سكالب ده لو استحمى بميه سخنه اللي هي بتعمل ستيمنج جامد دي بيطلع يهرش، خلي بالك. وبعدين تدي له الهيدريتنج لوسيون. مش هقدر اقول امثله تجاريه على الهواء، بس في هيدريتنج لوسيونز حلوه نقدر نستخدمها ونديها للعيان. على فكره فري فروم ستيرويد، مش ده اللي عنيه، مش النقط بتاعت الاستيرويدز دي، هي فري فروم ستيرويد. ان شاء الله انا هبقى اعمل لكم بقى محاضره. واضح كده ان احنا محتاجين محاضره ثالثه، الجزء الثالث اسمها سكالب اند هير كير، في العيان السوريتك يستحمى ازاي ويعمل ايه ويغسل بايه ويعمل ايه، العين السيبوريك يستحمى بايه ويغسل ازاي ويعمل ايه، والعين الاتوبيك او السنسيتيف سكين. هنخليها دي بارت 3 ان شاء الله. العينه دي 18 سنه بتهرش في راس، بتقطع راسها من الهرش، هي جايه ده كده، وده الكلينيكال بتاعها. تعمل ايه؟ اكيد حد هيقول لي درموسكوب. ادي درموسكوب. يا ترى حد ملاحظ حاجه في الدرموسكوبي هنا؟ ابارت من ان في هير شافت دايفرستي شويه، وابارت من ان البنت كلينيكالي ممكن تكون فعلا فيميل باترن هير لوس، مش دي اللي انا اقصده. بص على السكالب نفسه، الارضيه بتاعت السكالب فيها ايه؟ حد يساعدنا. دراي، في دراينس، في فليكس، في سكيلز، والسكيلز دي دراي سكيلز. يبقى دراي داندرف ده، صح كده. يبقى احنا هنا قدام سنسيتيف سكالب. وخلي بالك بقى، بص الصوره دي، ده ظهر البنت. البنت عندها برورايجو. انت متخيل؟ يعني البنت دي اتوبيك وعندها برورايجو زي ما انت شايف حضرتك، وبتهرش في راسها. ده طبيعي جدا. يعني السيكونس اللي انا بقوله ده طبيعي ولوجيك ومنطقي. فانت المريضه اللي بالنوعيه دي هتديها هايدريتنج كريمز، وهتدي لها ايموليانس، وهتعالجها بالنارو باند، وهتعالجها حتى ايفن بالسايكلوسبورين وبكل ده. خلاص. لكن هي بتهرش في راسها، فلازم تعرف هاو تو مانج، تستحمى ازاي وبايه، وتنشف شعرها ازاي، وايه كمان التريتمنتس اللي تاخدها. طيب ده مهم جدا. السان اكسبوجر تخلي بالك منه. الاريتيتنج هابتس، حضرتك اصل انا بغسل عفوا بغسل ايه، بحط صبغه في شعري كل فتره. اصل انا بحط ما اعرفش الحاجات اللي هي الحنه الصناعي والحاجات دي كلها بتبقى ريسك، والعيان المفروض شود افويد. الاجزاء دي انا هشيلها، انا مش هتكلم عنها التوبيكال تريتمنت، لان ده هيبقى لما نعمل الجزء الثاني الاسبوع الجاي ان شاء الله ان احيانا الله. انا هرجع بقى للنقطه الاولانيه لاول سلايد النيرفات والانترليوكنز والريسبتورز، وهنبدا نعمل ده بشكل انا هحاول ابتدي ارسمه من النهارده ان شاء الله الاسبوع الجاي، نعمله ديجيتال ارت كده، لانك لازم تفهمه علشان المانجمنت، عشان التريتمنت. عشان كده انا عملت سكيب للتريتمنت. انا مش هجيب لا توبيكال ولا ايه اللي موجود، ولا حتى سيستميك، ولا ندي ليه الجابابنتين وندي ابنيه التريبتيزول مش هجيب سيره الكلام ده خالص. لازم نرجع للباثوفيسيولوجي ونشوف الريسبتورز والانترليوكين 31 دوره ايه، والاوبيويد ريسبتورز وانواعها، والمو والكبه والسيجما، وايه اللي بيعمل ستيميوليشن وايه لان هو لما تفهم ده انت بنفسك هتقول العلاجات 1 2 3 4، وهتكتشف ان عندك ترسانه علاجات في الامراض الجلديه تقدر تعالج كويس جدا. هتكتشف ده من خلال مراجعتنا للباثوفيسيولوجي. عندك ادويه قد كده
يعني لو ما معكش حاجه تاخد فيها نديك حاجه كده تعبي فيها ادويه. في كتير في المانجمنت. اوعى تفتكر ان انت عندك محدوديه في العلاجات. في ناس كتير يا عيني بتبدا يقول لك ما احنا ما عندناش غير القطره دي والبتاعه دي وشكرا. لا، انت عندك حاجات كتير جدا، بس فهمك للباثوفيسيولوجي هو اللي هيخلي عندك المقدره العلاجيه للمريض. طيب احنا كده هنبدا ندخل في الكويز تايم، وانا هجيب حالات تطبيق على ما سبق. هو تطبيق، وعايزين نشوف مين اللي فايز. هو مين اللي فايز معانا حتى الان؟ في حد جاوب على سؤال انا سالته في اول المحاضره؟ آه، دكتوره الهام اعتقد. دكتوره الهام صح، ذاكرتي كويسه. طيب يلا يا دكتوره الهام شد حيلك وكملي الكويزز دي علشان تكون انت الفايزه، او هنشوف مين هيفوز معانا. حد عنده سؤال بس فيما سبق الاول؟ على فكره المحاضره دي انا بفتح فيها موضوع كبير، هنحاول مع بعض ان شاء الله نعدل بيها مال براكتس. مال براكتس يعني في مال براكتس في القضيه دي رهيب جدا. سكالب برايتس، حكه الراس، وياما انا شفت منها مشاكل كتير. طيب هنبتدي بالسؤال الاولاني او الكويز الاولاني. المريضه الصغننه دي 18 سنه، بتشتكي من ان شعرها بيخف وعندها سكالب ديسيزيا. اديني غششتك اهو. سكالب ديسيزيا ده يعني ايه؟ يعني يا دكتور انا راسي فيها بتوجعني وبتهرشني نصا. without obvious skin markings، without obvious حاجه. فهنا نقول ايه؟ بص she sought many medical advices without significant improvement. الكل اي جي اي اي جي اي اي جي اي. يس، احنا قلنا الاي جي اي دي تعمل ايه؟ تعمل واحده من ضمن السكالب ديسيزيا، وواحده من ضمن الترايكودينيا. طب ما حدش عنده اجابه تانية؟ اكيد انا مش هجيب حاله علشان اي جي اي يعني. دكتور ماجد الشيخ في مره بيقول لي انت عقدت العيال انت بتعرض الحاله. العيال بيقولوا لا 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 اكيد هي مش ستريت فورورد كده، اكيد في حاجه تانية. طيب احنا في ناس بدات تقول، بدات تغير من كلامها. ايوه شوف، اللي يقول لك الوبيشيا ارياتا انكوجنيتا، واللي يقول لك تراكوتيلومانيا. هي تراكوتيلومانيا دي صعبه شويه بس ماشي. ادي الدرموسكوب بتاع الحاله دي. في اتشنج، في سكالب ديسيزيا، بتهرش البنت وفي الم. ايه رايكم انتوا في الدرموسكوبي؟ هل هي واضحه حاله، ولا هل محتاجين further investigations؟ تينيا كابيتس، لايكن سامبلكس، فانجل. هو السؤال علشان اللي يفوز يا دكتوره الهام، علشان انت جاوبتي النهارده كويس قوي. الحاله دي ايه؟ البروفيشنال دايجنوزس ليكي في الاخر خلاص. انت شفت الكلينيكال وادي الدرموسكوبي. تينيا كابيتس انا مش شايف على فكره اي درموسكوبيك ساينز لتينيا كابيتس. في كوركوس كرو والكوما شيرد هير والتليجرام، تليجرام ايه قصدي، موريس كود. ولا شايف حاجه من الثلاثه. احسن واحد يشوف درموسكوبي في تينيا كابيتس هو انا، بحبها او احب اتفرج عليه، بس مش دي. انا كل اللي شايفه هنا ايه؟ طب بلاش المقطع ده. بصوا الصوره دي. عندنا حد شاطر قوي من نجوم المستقبل، انا متوقع ليها كده، اسمها هند بدر. دكتوره هند بدر، زميلتي العزيزه، بتقول لك تكونش لايكن سمبلكس كرونيكس او ترايكوتيلومانيا. طب ترايكوتيلومانيا بالباترن ده يا دكتوره هند، ده ما فيش ولا باتشايه واحده من الهير لوس. احنا اتعودنا ترايكوتيلومانيا ده واحد يقعد ينتش كده. مين ده؟ محمد جلال، الوبيشيا ارياتا انكوجنيتا. في هير شافت دايفرستي، انا والله معترف انها حاله فيميل باترن هير لوس، بس هل ده سبب لسكالب ديسيزيا او هل ده سبب نهائي للموضوع؟ اللي بيقول ديفيوز الوبيشيا ارياتا او الوبيشيا ارياتا انكوجنيتا لازم يبقى عندي يلو دوتس واضحه، ولازم يبقى عندي ديفيوز فيلاس هير، مش مجرد هير شافت دايفرستي.
فيلاس هير تيك ميني تشيبس، ياخد الاس شيب هير، ياخد الحاجات كده تمام، والاقي فيري ليتل بلاك دوتس وما فيش تقريبا اكسكلاميشن ماركس ولا حاجه. دي في الالوبيشيا ريتا انكوجنيتا. الصوره دي كده بتجيب الناهيه في التشخيص. هنا في ميكانيكال فورس واقع على الشعر، وفي تيبيكال ترايكوتيلومانيا فايندينجز، بس ما فيش اهم فايندينج ليها اللي هي الباتشي هير لوس والديفرنت لينثز اوف هير شافت. الاقي شعريه كبيره وشعريه صغننه، لكن الشعريه هنا مكسوره، وفي البو هير، وفي التيوليب مش التيوليب عفوا، اسمها ايه، البراش هير دي، وفي بلاك دوتس. كل ده بتاع ترايكو تيلو ماني. ماشي، ندخل على الحاله الثانيه وهرجع لك الحاله الاولى وهفاجئك بالتشخيص. هسيبكم كده تاني. ندخل على الحاله الثانيه. ده مريض مصري 45 سنه، من المصريين المقيمين في ميلانو. مصري قاعد في ميلانو، راجل خواجه طلياني، لف على الطليان هناك بقاله كذا شهر، عمال يهرش في راسه، ويا دكتور انا الدكاتره الطليان مش عارفين يفيدوني ومفيش تشخيص، وانا بهرش في راسي جدا. انا هرجع لكم للتشخيص الاولاني دلوقتي، اصبروا بس عليا. ف طيب، ادي الدرموسكوب بتاعه. شايفين ايه في الدرموسكوبي؟ وهل ده كونكلوسيف ولا محتاج فيرذر ورك اب معاه؟ مش مهم التشخيص، قول انت شايف ايه في الدرموسكوبي ده. دكتور محمد جلال بيقول لي ايه اللي ايه. الناس عماله تقول ديسكود دي اللي مروه مفتاح شاطره بتقول لي فيليكولايتس دي كالفانز عشان في تافتد هير ساين. وايات، الدكتوره ايات برضو بتقول صح. وعلى فكره هنا في وايتش باك جراوند في الانترفوليكولار ابيثيليوم، يعني معناه في فايبروزس، يعني معناه دي سيكاتريشيال الوبيشيا، وفي تافتنج موجود. مش كده وبس، بص لدي، شايف دي ايه دي؟ دي باستيول، ده البرايمري ليجن. يبقى هنا في فيليكولايتس وباستيولز وتافتد هير فوليكلز، وفي اهو ادي التافتد. شايف الفوليكولار اوستيا دي طالع منها كام شعرايه؟ ادي 1 2 3 4 5 6 7، 7 شعرات، 7 شعرات طالع من فوليكولار اوستيوم واحد، وكل اللي حواليها ده سيكاتريشيال الوبيشيا، كل اللي انا بشاور عليه بالاسهم ده، كل المساحات دي. وفي ابسنس كمان للفوليكولار اوستيا في المسافات دي كلها. يبقى ده، لا ده مش لاكن بلانو بايلاريس، ده فوليكولايتس دي كالفانز فعلا. يبقى الدكتوره ايات قالت مظبوط. السؤال الثالث، انا هرجع طبعا للحالتين تاني عشان ندي فاينل كونكلوجن ونقفل المحاضره النهارده. السؤال الثالث اللي هيجاوب عليه، انا في ناس شاطره كتير يعني هند بدر، بس هند بدر اوريدي جت العياده عندي قبل كده يا دكتوره هند، فانت مش هتفوزي. احنا عايزين الدكتوره الهام تصحى معانا كده شويه، في كذا حد شاطر. السؤال الثالث اللي هيجاوب عليه اعتقد هو هيبقى الوينر النهارده. هو انا كان عندي كام سكالب اكني؟ في اكني في السكالب، في اكني في السكالب. عندي كام نوع من الاكني اللي بيجي في السكالب؟ دكتور محمد بيقول 2. طب عشان خاطري حنان الزاوي 2، نوع 1، 3. طب عدوا. طب اللي 4، لا 4 مين ده؟ يا لهوي ده كترت قوي دي. اكني كيلويدال سنوكي، ناس كتبتها، واكني نكروتيكا، واكني كونجلوباتا. بس انا قصدي لا، الاكني كونجلوباتا آه وممكن واحد يقول لك لا، والدايسكتنج سيلولايتس لو هنعتبرها من الاكني سبيكترم والاكني تترا واللي هو الفوليكولار تتراد والكلام ده. لا، انا في حد شاطر قوي، دكتوره ساره محمود، قالت لك الاكني نكروتيكا فاريوليفورم والاكني نكروتيكا ملياريز. شاطره قوي يا دكتوره ساره، شاطره شاطره شاطره. احنا عندنا آه نرجع للحاله الاولى. احنا عندنا حاجه كده اسمها ترايكوتيلومانيا انكوجنيتا. انت متخيل
ترايكوتيلومانيا انكوجنيتو. طب ازاي بقى الترايكوتيلومانيا انكوجنيتو؟ هي مش هتاخد الباتشي ديستريبيوشن، مش حته من الالوبيشيا والعيان بيشد فيها، لا، العيان بيشد كده سبحان الله من كل حته، وبتلاقي الهير عليه evidence of traumatic injury عليه، بس نقدر نقول in individualized pattern. فعشان كده يبقى اسمها ترايكوتيلومانيا انكوجنيتو. وعلى فكره المصطلح ده موجود في الليترشر وفي بيبرز بدات تتكتب عليه. فدي مثال حي وصارخ للترايكوتيلومانيا انكوجنيتو. اول ما حطيت الدرموسكوب مع الحاله دي افتكر وبدات اعصرها في الاسئله، قالت لي يا دكتور فعلا انا بيجي لي ارج ان انا انتف في شعري، بس بحاول ان انا امسك ايدي. ده عيانه يعني شاطره قوي، اللي هي ايه، عماله تنتف كده. فدي حاله ترايكوتيلومانيا انكوجنيتو. الهدف من عرض الحاله الاويرنس بالترمينولوجي. الناس اللي قالت تينيا كابيتس عشان شايفين خلخله كده في الشعر، مفيش لا سكيلز ولا في باك جراوند اوف اريثيما ولا في بلاك دوتس قوي ولا في كوركوسكرو ولا في موريس جود ولا في حاجه خلينا اقول تينيا كابيتس. ديت حاله ترايكوتيلومانيا بامتياز، بس علشان جايه وزاوت باتشي هير لوس فهنسميها ترايكوتيلومانيا انكوجنيتو. الحاله الثانيه انتوا جاوبتوا عليها، ده تيبيكال dermoscopic finding of folliculitis dicalvans. الناس اللي بتقول لايكن بلانو بايلاريس، طب الباستيول دي بتعمل ايه؟ ده البرايمري ليجن. صحيح في بيري فوليكولار اريثيما، بس عادي معظم السيكاتريشال الوبيشيس بتعمل البيري فوليكولار اريثيما والبيري فوليكولار تيلانجكتيزيز والبيري فوليكولار سكيلينج، واحيانا التوبيولار كاست. الحاجات دي كلها البيري فوليكولار سكيلز كمان. كل ده تقريبا common findings في كل السيكاتريشال الوبيشيا. لكن المنظر ده الفوليكولار تافتنج ووجود الباستيول بالشكل ده والباك جراوند اللي هي الوايتش او الجريش وايت الموجوده اللي هي بتقول ان في فايبروزس بدا يحصل، يبدا يقول لك ان دي حاله فوليكولايتس دي كالفانز بامتياز. يبقى النهارده عرضنا حاله ترايكوتيلومانيا انكوجنيتو مهم جدا، وعرضنا حاله الفوليكولايتس دي كالفانز. بالنسبه للسؤال بتاع الاكني، احنا عندنا 3 انواع من الاكني في السكالب: الاكني نيكروتيكا فيريوليفورمس، والاكني نيكروتيكا ميلياريز، والاكني كيلويداليس نوكي. والفروق الاكلينيكيه كما ترى، الاكني نيكروتيكا فيريوليفورمس عاده بتيجي في الفرونتال لاين، ودي واحده من ضمن الفرونتال لاين ديرماتوزيز، من الحاجات اللي تيجي في الفرونت لاين دايما وتعمل انفلاميشن وتسيب سكارز، ويبقى اجلي سكارز بالمنظر ده، دايما تيجي في الفرونت لاينز كده. لكن الاكني نيكروتيكا ميلياريز من اسمها سرحه، موجوده في الفيرتكس وموجوده هنا في الاوكسبت اكتر، وبتبقى عباره عن باستيولز وانفليمد بابيولز، بتبقى سيمتريكال ان ديستريبيوشن شويه ومونومورفيك، يعني دي زي دي زي دي، وممكن يبقى معاها سوبر بكتيريال انفكشن وتعمل حاجه لوكس لايك ابسس وتعمل مكانها الوبيشيا وتبقى سيكاتريشيال الوبيشيا. دي الاكني نيكروتيكا ميلياريز. وده اسم له سينونيمز، يعني في بعض الناس بيسموها اكني نيكروتيكا على عمومها، وفي ناس بيقول لك لا احنا عملنا اوبسوليت للاسم ده لان هي مش نيكروتيكا وممكن تخف وما تعملش نيكروزس وما تعملش الوبيشيا. خلي بالك ده كلام بيتقال يعني، ومش ملياريز قوي، فبالتالي احنا هنسميها سيمبلي سكالب فوليكولايتس او وخلاص هنسميها سكالب فوليكولايتس وبس. لكن الاسم التاريخي ليها نقدر نقول هو الاكني نيكروتيكا. فبالتالي في حبوب شباب تيجي في السكالب، ايوه تيجي. والاكني كوليداليس المميز جدا اللي بيجي هنا في الاوكسبت وبيكون بيبقى انفلامد بابيولز وبعدين بتبقى ريبليسد باي كيلويدال تيشوز. فدي السكالب اكني. والسؤال ده دايما كنت بساله لبعض زملائنا النواب الصغيرين، اقول له هو ايه انواع الاكني اللي بتيجي في السكالب؟ طبعا ممكن نمدد الكلام ويقول الاكني كونجلوباتا وتيجي فوق، الكلام ده مظبوط، بس هي كمان بتيجي في الترانك. والدايسكتنج سيلولايتس على اعتبار ان هي واحده من الفوليكولار تترادز، لو حبيت تزود او تجود في الكلام. لكن دول ال3 انواع بتوع السكالب اكني. اللي فازت اعتقد او الاثنين اللي فازوا، عشان بس ما ابقاش
الدكتورة إلهام جاوبت معانا النهارده، والدكتورة سارة محمود جاوبت معانا النهارده. لحد هذا القدر أنا خلصت النهارده. والدكتور محمد جلال كمان جاوب، بيقول أهو أنا جاوبت. وأنت يا دكتور محمد؟ أهلا بيكم جميعا، تشرفونا في العيادة. ابعتوا لي على الخاص ننسق لحضراتكم أيام حضور هنا عندنا في العيادة، تمارسوا معانا يوم وتشوفوا إزاي إحنا بنمشي مع الحالات في اليوم ده. طيب، خلاصة الكلام، السكالب برايتس تيك هوم مسج، يعني ده موضوع في غاية الخطورة، لأنه افري داي براكتس هيجي لك كل يوم حالة 2 3. ما أعتقدش لو واحد شغال بريت كويس أو شغال في عيادة ليها ريت كويس أو حتى في مستشفى حكومي أو تعليمي أو جامعي إلا ما تجيله اتليست 1 كيس بير داي. السكالب برايتس حضرتك أرجوك ما تاخدهاش، دونت اندر استيميت. احنا عندنا وايد راي اوف ديس اوردرز بتعمل الحاجات دي. ما تنساش في عرض النبي يعني اللي هو ايه السيستميك. ما تنساش ده انت ممكن تشخص، يعني احنا شفنا حالات لينفوماز كتير وشخصناها من مجرد سكالب برايتس. النيورولوجيكال ديس اوردرز والديجنريتيف ديسك ديس اوردرز دي والحاجات دي كمان بتلعب دور. بس انت هنا دورك ديرماتولوجيست تحاول as much as you can ان انت على الاقل تكسكلود الديرماتولوجيكال ديس اوردرز. ساعات بتبقى جايه بشكل ساتل في البدايه، ساعات العيان يبقى مجرد اتوبيك او عنده سنسيتيف سكالب، ساعات العيان يبقى عنده لايكن بلانو بايلاريس بسيط وانت مش مش منتبه للموضوع، ومحتاج تعمل درموسكوبي في كل مناطق الراس بشكل كويس عشان تجيب الحالة. فهو موضوع مهم جدا، احنا استعرضناه النهاردة بشكل على عمومه وعرضنا حالات من خلاله علشان ننشر الاويرنس. لكن الموضوع ده دسم. انا الاسبوع الجاي ان شاء الله هتكلم على الباثو فيسيولوجي ان ديبث علشان نطلع منه بالتريتمنت بموسوعيه العلاج بقى وامكانياتك القويه جدا. وزي ما قلت لك يعني تجيب حاجه كده تاخد فيها الايه العلاجات، تجيب صندوق كده وترص فيه الادوات العلاجيه بتاعت حضرتك. شكرا جزيلا لحضراتكم على حضوركم للويبينار النهارده. خليكم معانا على جروب التليجرام، بتبقى في حالات شيقه جدا والله، ومش انا اللي بحطها احيانا، ده زملائنا على الجروب هم اللي بيحطوها. اللي فازوا يراسلوني على الخاص على التليجرام او على الواتساب. شكرا جزيلا، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.